فإنه سبحانه أعلم بنفسه وبغيره. نعم، هو أعلم بنفسه، وأما غيره فلا يعلم إلا ما علمه الله جل وعلا. الملائكة تقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، والله جل وعلا يقول لنبيه وقل ربي زدني علما، والله جل وعلا يقول وفوق كل ذي علم عليم، ويقول وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. نعم، فإنه سبحانه أعلم بنفسه وبغيره. وأما غيره فلا يعلم حقيقة الله وكيفية الله جل وعلا، لا يعلمها إلا الله. نعم.